واقف على باب النجاة والنور وراه بيناديه، بس مراته بتجري ناحية الموت علشانه. يا ترى يختار يعيش لوحده ولا يرجع للجحيم وينقذها حتى لو كانت تمن حياته؟ القصة ابتدت بشكل هادي جدا، يوم عادي ما فيهوش أي حاجة غريبة، لحد ما فجأة ومن غير أي إنذار الأرض نفسها انفتحت نصين في قلب الشارع. مش حفرة صغيرة ولا حاجة بسيطة، ده كان شرخ ضخم اسود، كأنه باب مفتوح على عالم تاني، عرضه كبير جدا وعمقه ملوش نهاية. الناس اتجمدت مكانها لحظة، وبعدين كله جري وهو مرعوب، والعربيات وقفت على الحافة، وسكون غريب سيطر على المكان بعد الهلع اللي حصل. الحكومة اتحركت بسرعة وخلت المنطقة بالكامل، وكان لازم يعرفوا السر اللي تحت بأي طريقة. جربوا تكنولوجيا كتير، أجهزة حديثة، مجسات، كل حاجة، بس مفيش حاجة نفعت. وفي الآخر قرروا يعملوا أخطر خطوة، ينزلوا إنسان بنفسه. جهزوا ونش ضخم وحبل سميك جدا، واختاروا جندي من أقوى وأشجع أفراد القوات الخاصة. ربطوه كويس وادوه كشاف قوي وكاميرا بتنقل بث مباشر، وقالوا له انزل وشوف في ايه تحت. الجندي بدأ ينزل، متر ورا متر، 100 متر، 200 متر، وكل اللي فوق واقفين متسمرين قدام الشاشات، شايفينه بيتحول لنقطة صغيرة بتغرق في بحر من الظلام. الكاميرا كانت بتوري صخور سودة وصوت هوا مرعب بيعدي. وفجأة الجندي وقف وصوته طلع مرعوب وقال في حاجة تحت، في حاجة بتتحرك، وصرخ اسحبوني بسرعة. لكن قبل ما حد يلحق يتصرف، الحبل بدأ يتشد ويتخبط بعنف يمين وشمال، وفجأة صوت مرعب قطع كل حاجة، والحبل ارتخى تماما. سحبوا الحبل بسرعة، لكن الصدمة كانت قاتلة. الطرف كان مقطوع، مش مقطوع بسكينة، ده كان متقطع بعنف، كأن حاجة ضخمة عضته. الجندي اختفى والكاميرا سكتت. ورغم الرعب الحكومة ما استسلمتش، قالوا يمكن صدفة وبعتوا جندي تاني وتالت، لكن نفس السيناريو بيتكرر كل مرة، ينزل يصرخ، الحبل يتهز ويرجع مقطوع، ولا جثة واحدة طلعت. ساعتها الناس بدأت تبعد عن المكان بجد، والخوف بقى حقيقي. ايه اللي تحت ده؟ ايه الكائن اللي بياكل البشر ويقطع الحبال الحديد؟ لكن الحقيقة كانت أبشع، لأن المشكلة ما كانتش تحت، المشكلة إن اللي تحت كان بيطلع. بعد 6 شهور الأرض اهتزت تاني، بس المرة دي بشكل مرعب. زلزال بقوة 10 ريختر ضرب العالم كله في نفس اللحظة. وأنا بتفرج على الأخبار وشفت بعيني البث المباشر من نيويورك، وإيد عملاقة رمادية بتطلع من الشقوق وتمسك في المباني، أصابع طويلة بشكل مخيف وضوافر سودة حادة زي السكاكين. وبعدها العمالقة ظهروا، طول الواحد فيهم أكتر من 50 متر، زي ناطحات السحاب ماشية. أجسامهم عريانة، جلدهم رمادي متشقق، وشوشهم غريبة، مفيش مناخير ولا ودان، بس عيون سودة واسعة وبق مليان سنان صفرة مش منتظمة. وأول ما طلعوا مفيش تفاوض، مفيش رحمة، بدأوا يدوسوا على كل حاجة، ناس، عربيات، مباني، كله بيتسحق تحت رجليهم كأنه ولا حاجة. الجيوش اتحركت فوراً، دبابات، صواريخ، طيارات. شفت قذيفة بتضرب رجل عملاق، انفجار ضخم، لكن لما الدخان اختفى لقيناه واقف عادي، مجرد خدش بسيط بس. العملاق غضب ومسك دبابة بإيده ورماها على دبابة تانية وفجرهم. الطائرات حاولت تضربه، لكنه مد إيده وخطف واحدة منهم ورماها على الأرض. العالم كان بيقع بسرعة مرعبة. وفي الآخر القرار الأخير، النووي. صفارات إنذار ملت الدنيا، وأنا ومراتي إلينا نزلنا قبو قديم تحت العمارة وقفلنا الباب المصفح علينا. لما القنابل نزلت الأرض كانت بترقص بينا، والسقف بيقع تراب، والكهرباء قطعت، وقعدنا في ضلمة مستنيين مصيرنا. عدى 3 أيام، ولما شغلنا الكاميرا المراقبة شفنا الكابوس الحقيقي. العمالقة لسه عايشين، جلدهم اتحرق شوية بس واقفين، عيونهم بتلمع في وسط الدمار النووي. النووي دمر البشر بس ما دمرهمش هم. وعدى 3 سنين واحنا عايشين في القبو زي الفيران. الأكل بيخلص، المية بقت ملوثة،
والحياة بقت جحيم بطيء. لحد ما في ليلة الراديو اشتغل، وصوت ضعيف قال: إلى الناجين الملاذ الأخير في الشمال، جبال القلب، البوابة الميكانيكية. بصيت لإلينا، إحنا الاتنين كنا شبه هياكل عظمية. الموت هنا أكيد، وبره احتمال، بس في فرصة حتى لو 1%. قررنا نخرج، جهزنا نفسنا وبدأنا بأصعب خطوة، باب القبو. كان مصدي ومقفول من سنين. فضلنا نزق فيه ونكافح أكتر من ساعة لحد ما أخيراً اتحرك. خرجنا وطلعنا للسلم، لكن لقيناه متكسر وفي فجوة كبيرة، مفيش غير حافة خرسانية ضيقة نعدي عليها. عديت الأول وإلينا ورايا. فجأة رجلها اتزلقت ووقعت، بس لحقت تمسك بإيد واحدة. قلبي وقف، مسكتها بسرعة وشدتها بكل قوتي وطلعتها وهي بترتعش. خرجنا أخيراً للشارع، واللي شفناه كان جحيم. ريحة موت وحريق، مباني مهدومة، عربيات مصدية، نباتات غريبة مالية المكان، والسما رمادي كئيب. مسكنا إيد بعض وبدأنا الرحلة. مشينا في شوارع ضيقة عشان نتفادى العمالقة. الأرض مليانة إزاز مكسر وكل خطوة صوتها عالي. وفجأة حسينا بالأرض بتهتز. استخبينا بسرعة، ومن ورا الحطام شفنا عملاق ماشي في الشارع الرئيسي، حجمه مرعب وجسمه مليان جروح. استنينا يعدي وبعدين جرينا، لكن في نص الطريق شنطة إلينا علقت في مراية عربية واتكسرت بصوت عالي. الصوت كان كافي. العملاق وقف ولف ببطء وبدأ يدور علينا. ما كانش قدامنا غير عربية نقل مقلوبة. جرينا واستخبينا تحتها. العملاق قرب، خطواته زي زلزال، ووقف جنبنا. ريحته كانت خنقة زي لحم متعفن. وبعدين وطى وبص تحت العربية. عينه كانت بتدور علينا. إلينا كانت بتعيط في صمت، وأنا قلبي هيقف. مد صباعه وبدأ يزق العربية، والحديد بيصرخ فوق دماغنا، ولو زقها شوية كمان كنا انتهينا. وفي اللحظة دي فجأة حتة من مبنى متهالك وقعت بعيد. بعد شوية حتة المبنى اللي وقعت عملت صوت عالي شد انتباه العملاق. وقف لحظة وبص ناحية الصوت الجديد، وبعدها اتحرك ناحيته على طول. استغلينا الفرصة، استنينا ثواني كده لحد ما بعد، وزحفنا بهدوء من الاتجاه التاني. وبعدها جرينا بكل قوتنا لحد ما دخلنا مدخل فندق قديم مهجور. طلعنا نجري على السلالم لحد الدور التاني وإحنا بننهج. كنا عايزين نبعد عن مستوى الشارع بأي شكل، لأن الشوارع المفتوحة كانت موت محقق. هناك قررنا ننزل تحت الأرض. لقينا غطا بلاعة حديد تقيل ومفتوح سنة بسيطة. زقناه بالعافية لحد ما فتح، ونزلنا على سلم حديد ماسك في الحيطة. وصلنا لنفق خدمات قديم جاف تماما، مفيش مية، بس الأرض كلها تراب ناعم بيطير مع كل خطوة. الجو كان ساقع وضلمة سودة. شغلنا الكشافات والنور كان بيشق العتمة ويكشف عن مواسير ضخمة مصدية وكابلات مقطوعة. المكان كان ساكت بشكل يخوف، بس الهدوء ده ما طولش. فجأة بدأنا نسمع صوت أنين خافت، كأن الحديد نفسه بيتوجع. وبعدها الأرض تحت رجلينا اتهزت جامد. التراب بدأ يرتعش ويطلع لفوق. ساعتها فهمنا الكارثة. في عملاق ماشي فوقنا مباشرة، والنفق القديم ده مش مستحمل وزنه. بصينا للسقف ولقينا شرخ صغير ظهر وبيجري بسرعة زي تعبان، والصوت بتاع الخرسانة وهي بتتصدع كان بيرن في ودنا. السقف كان على وشك يقع علينا. صرخت ومسكت إيد إلينا وجرينا بأقصى سرعة. النفق كان ضيق والكشافات بتهتز في إيدينا، ومن ورانا صوت الانهيار بيقرب، والدنيا كأنها بتقفل علينا. سحابة تراب رمادي كثيفة بدأت تلحقنا وتخنقنا، والهواء المضغوط كان بيزقنا لقدام. وفجأة نور ظهر قدامنا، نهاية النفق، سلم طوارئ طايع لفوق. إلينا بدأت تطلع بسرعة وأنا وراها، ولسه بنطلع سمعنا انفجار مكتوم ورا، والنفق كله اتقفل بصخور ضخمة. موجة هوا وتراب اندفعت ورايا وزقتنا لفوق بعنف. وصلنا للغطا الحديدي اللي فوق وزقناه بكل قوتنا، واتفتح.
وقعنا على الأرض بره، وسحاب التراب طلعت ورانا زي بركان صغير. قمنا وإحنا مرعوبين، بصينا للفتحة اللي كنا هنموت فيها وما كملناش تفكير، جرينا على طول قبل ما العملاق يرجع. لقينا نفسنا في منطقة جراجات، كنا محتاجين عربية بأي شكل. الجبل لسه بعيد والخطر حوالينا من كل ناحية. فتشنا العربيات، أغلبها مكسور أو ما فيهوش عجل، لحد ما لقينا عربية ربع نقلة قديمة، حالتها تعبانة شوية بس ممكن تمشي. المشكلة مفيش بنزين. جبت خرطوم وبدأت أسحب بنزين من العربيات التانية، وطعم البنزين كان بيحرق بقي حرفياً. عبينا جردل وصبناه في العربية، جربت أدورها ما اشتغلتش، مرة تانية تالتة، لحد ما أخيراً اشتغلت بصوت عالي ودخان أسود طالع من الشكمان. طلعنا على الطريق السريع وأنا دايس بنزين على الآخر، بتفادى الحفر والعربيات المحروقة. إلينا كانت بصة ورا طول الوقت، وفجأة صرخت: في واحد جاي! بصيت في المراية وشفت كابوس، عملاق سريع، جسمه رفيع ومشدود، بيجري على 4 زي الفهد، وسرعته مرعبة، بينط فوق العربيات وبيقرب مننا بسرعة. دست بنزين أكتر، العربية كانت بتتهز كأنها هتتفكك. العملاق وصل ومد إيده وضرب العربية من ورا. العربية لفت نص لفة، بس الحمد لله سيطرت عليها. كان بيلعب بينا كأنه بيلعب لعبة. قدامنا كان في كوبري مكسور، فجوة حوالي 5 متر، مفيش وقت نلف. ما كانش فيه حل غير واحد. صرخت وإلينا مسكت في التابلو وغمضت عينيها، والعربية طارت. عدينا الفجوة بس نزلنا بعنف، المساعدين اتكسروا والكاوتش فرقع، والعربية زحفت على بطنها لحد ما خبطت في حاجز ووقفت. نزلنا منها دايخين، بصينا ورا، العملاق وقف عند الفجوة مش عارف يعدي. بس مفيش وقت نفرح، كملنا جري على رجلينا ناحية الغابة اللي قدام الجبل. الليل دخل والدنيا بقت ضلمة تقيلة. وصلنا للغابة اللي كانت آخر حاجز بينا وبين البوابة، بس هناك الصدمة. الغابة كانت مليانة عمالقة، مئات منهم واقفين زي تماثيل، نايمين، راسهم واقعة وعيونهم مقفولة، بيدخلوا في سبات بالليل. المنظر كان مرعب لدرجة جمود الدم، وكان لازم نعدي من وسطهم. مشينا بهدوء قاتل، بنعدي بين رجليهم، أي صوت ممكن يصحيهم. كان سامع صوت نفسهم تقيل زي منفاخ، وريحتهم خنقة. في نص الطريق كان لازم نعدي فوق جذع شجرة، بس لما قربنا اكتشفنا إنها رجل عملاق نايم. ما كانش فيه خيار، إلينا عدت الأول وأنا وراها، بس وأنا بنزل رجلي زحلقت وخبطت في دراع العملاق. طلع صوت شخير عالي وجسمه اتحرك. اتجمدنا، إيده بدأت تتحرك ناحية المكان، قلبنا كان هيقف. لكن بعد لحظات هرش مكان الخبطة ورجع نام. كملنا طريقنا بأعصاب منهارة، وفجأة الهوا اتغير، رياح بدأت تهب وفروع الشجر بتخبط في بعض وتعمل صوت. واحد من العمالقة فتح عينه، شافنا وصرخ، وفي لحظة الغابة كلها صحيت. قلت لإلينا اجري، وشدتها وبدأنا نجري بجنون. العمالقة ورانا بيكسروا الشجر وخطواتهم بتهز الأرض. طلعنا من الغابة بالعافية، هدومنا متقطعة، جسمنا كله جروح وطين. قدامنا كان في منحدر صخري صعب، وفي آخره الحلم. البوابة، بوابة ضخمة محفورة في الجبل، مفتوحة ونور دافي طالع منها وهوا نظيف. الأمان. بدأنا نطلع بسرعة، بس فجأة الكارثة ظهرت. عملاق ضخم جدا نزل من فوق الجبل، وقع بينا وبين البوابة. ده ما كانش زي الباقي، ده كان صياد. بصلنا وابتسم ابتسامة مرعبة، وضرب الأرض قدامنا، والموجة خبطتنا ورمتنا. أنا وقعت قريب من البوابة، وإيرينا بعيد في منطقة مكشوفة. قمت بصعوبة، خطوة واحدة تفصلني عن النجاة. بصت لها، دموعها نازلة، وصرخت: ادخل يا مارك، استناني. وبدال ما تيجي ناحيتي جريت بالعكس، بتشد العملاق وراها. صرخت لها، بس العملاق جري وراها. اختفوا في الضلمة، وأنا واقف على باب البوابة. النور ورايا والحياة بتناديني، وقدامي الغابة والموت وحب حياتي اللي بتجري ناحيته. اتجمدت، لا قادر أدخل ولا قادر أتحرك لها. وهنا القصة وقفت. يا ترى مارك هيختار يعيش ولا يرجع للجحيم عشانها؟ العبرة من القصة إن النجاة مش دايما هي الفوز الحقيقي. أحيانا القرار الصح بيكون أصعب بكتير من مجرد إنك تعيش. الحب والتضحية بيظهروا في أقصى اللحظات، ولما تبقى بين اختيار نفسك أو حد بتحبه، ساعتها بس بتعرف إنت مين بجد.
لو مستني حاجة تكسر الدنيا ما تنساش تشترك في قناة مامو أفلام. هنا كل الجديد بأسلوب غير عادي.